السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم موضوع جميل وعليه طلب كثير، الفوبيا. أحيانا بعض الناس عندهم خوف من أشياء ما تخوف، يخاف أنه يركب طيارة، يخاف أنه يجلس في مكان مظلم، يخاف أنه حتى يركب الأسانسير. مشكلة هذه الأشخاص في صفات واضحة فيهم ومؤثرة عليهم وحنا نشوفها. تجد هذا الشخص أو تدرون، خلونا أول شيء لا ننسى اللايك والسبسكرايب وثم نروح نقول لكم الصفات. صفات هذه الشخصية، هذا الشخص تجده كثير القلق، عنده قلق وعنده حزن. هذا الشخص دائما مشغول بخوفه، يعني من تدخل المول ما يفكر إلا بالأسانسير، من يروح بيستقبل شخص ما يفكر إلا بالطيارة، لأنه مشغول بهذا الخوف اللي بيسبب له فوبيا. أحيانا يكون عنده صداع، قد يكون مستمر قد يكون دائم، المهم الصداع ما يبتعد عنه. مشكلته أيضا ما عنده تركيز، في ضعف بالتركيز والاهتمام. هذا الشخص رهبة الموقف هذه مسببت له مشكلة كبيرة. خلونا نعرف الأسباب. هل في أسباب؟ ممكن. تعالوا معنا. من أسباب هذه الفوبيا أو هذا الخوف ممكن يكون تعرض لموقف صادم. ممكن أحيانا ممكن شاف شخص يخاف من الطيارة، يخاف من الأسانسير، فمشاهدته هذه عملت عنده هذه الفوبيا. أحيانا تنشئة خاطئة، لأن أهله أحيانا يخوفونه، أنت بلا أجيب لك كذا، أنت من الحشرات، أنت ما أدري، أو يخوفونه نم ولا نجيب لك صرصور. كثروا عليه الخوف حتى بالحشرات، فبدأ يخاف من الصراصير ومن الحشرات. فهذه ترجع ايش؟ للتنشئة الخاطئة. خلونا عاد نروح لنهاية المقطع. خلونا عاد نعطي إرشادات، حلول اللي نقدر عليها. راجع أفكارك واكتبها، حاول تعرف أنا ليش أخاف من الطيارة؟ ليش أخاف من الأسانسير؟ شو المشكلة؟ طيب راجع أفكارك واكتبها. ارجع، حاول دائما اجلس، استرخي. ترى الاسترخاء دائما يهدي الأعصاب، يهدي النفسية حتى، لذلك اجلس واسترخي. تخيل هذا الموقف، تخيل انك الحين بتروح المول، بدخل بالاسانسير، بركب، وش اللي بيصير؟ يعني عيش الموقف، حاول تعيشه عشان تكرر هذه الفعله. الطياره، انا اخاف من الطياره، حاول اروح المطار اشوف الطياره كيف تنزل، ادخل المواقع وشوف الطياره من داخل. يعني حاول تشوف الاشياء وتكررها كثير جدا، ان شاء الله تتغير عندك الحاله هذه وتخف عنك الفوبيا. لا تنسون اللايك والسبسكرايب وتعليقه جميله. في امان الله.